الشارع ما متصلين عليه وقال له معك دقيقة ونص تخلي ما ريح ينزل ويزعق في الشارع إلا دمروا كل المنطقة ما خلصناش حتى لدقيقة ونص دمروا كل العمارات وكل الحي دمروا كله مدنيين والسكان في ما حدش قدر يطلع من داره كله استشهد ابن عمي وزوجته وابنه هيو خطير في المستشفى وشلنا 8 من العمارة هيو في المستشفى وفي 5 انفار هاي أهلهم بدوروا عليهم من هالقيت 4 أطفال وزلمة وزوجته צה"ל פועל ב-24 שעות האחרונות ביחד עם השב"כ בצידה של המשטרה ועושה זאת באופן עוצמתי ובמאות תקיפות. מפעלי ייצור, מנהרות, מגדלים שמשמשים את ראשי הארגונים מתפוררים ברחבי עזה וימשיכו להתפורר. יש המון מטרות בקנה, זו רק ההתחלה. استمر القصف بشكل جنوني لا يوصف يعني انا بكلمك الان وانا في حاله يعني هادئه يعني زمان لكن اللي حصل مش طبيعي نهائيا ولا يوصف يعني بتقدر تقول انه احنا كنا يعني متنا وعدنا الى الحياه مره اخرى باختصار شديد اذا بدهم يصعدوا المقاومه جاهزه بدهم يوقفوا المقاومه جاهزه دوم يرفع يدهم عن القدس المقاومة جاهزة انا خوشش كان انا كان خوشش لايام القربين وانا لو دام ايه انا كيلو معبر بالمدينه ده تמיד كذا ايرى بערך لاوتو ازور كي مشغلين مودام مكومات كل الزمان كي نمدين شهم بغوا بصوره مسمهه ده ممشيخين على تو ريبيت وانا لو دام ايه متخين كاله باستور عشان المدينه لكيمون المركز بكمويات كاله كما شايو بالليله ده חמאס והג'יהאד האיסלאמי שילמו, אני אומר לכם כאן, ישלמו מחיר כבד מאוד על התוקפנות שלנו.